مرحبا. اليوم حابة أوجه نصيحة كتير مهمة للسيدات الحوامل اللي عم بصوموا في رمضان. الله يعطيكم العافية وإن شاء الله صياما مقبولا. كتير مهم السيدة الحامل لما تيجي تفطر تعرف كيف تفطر، لأنه أغلب السيدات الحوامل وحتى غير الحوامل بيعانوا من تعب وإعياء شديد بعد الإفطار، من سرعة دقات القلب لدوخة وسرعة في التنفس، وهي الأشياء فيكي تتفاديها بطريقة إفطار صحيحة هي سنة على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام. 3 تمرات، كاسة لبن، ممكن صحن شوربة، وقايمة أصلي المغرب 3 ركعات كافيين إنهم يحركوا الدورة الدموية في جسمك، يعطوا معدتك فرصة من الراحة عشان تهضم هاي الكمية البسيطة من الأكل وتكون مستعدة للوجبة الثانية. بعد هيك ترجعي بتكملي إفطارك كمان بسلاسة وببطء عشان ما تتعبي بعد الإفطار، بتكوني حتى عم تفطري من وقت المغرب لحد أذان العشاء. الله يتقبل منكم ويعطيكم الصحة والعافية.